بزاف ديال الامهات تيديروا الفرق ما بين وليداتهم، بعض المرات عن قصد، بعض المرات عن غير قصد. بعض المرات تيكون، شوف، حنا دابا امهات وعندنا وليداتنا، عندنا ثلاثة أربعة، كل وحده وشنو عندنا. ديما شي واحد فيهم تيكون زايد نغيزه، ياك؟ mais هذيك النغيزه خصها تكون في قلبك، ما خاص حتى شي واحد يعرفها، حتى واحد، لا في المعامله، لا في الحب، لا في حتى شي حاجه، ما خص حتى واحد يعرفها، باش تحافظ على داك التوازن في دارك، وليداتك حتى هما يطلعوا كيبغوا بعضياتهم وما تسببش لهم اضطرابات. فانا نعاود لكم واحد القصة شخصيه. انا في اواخر 2007 حملت بنتي الكبيرة وجاني الوحم واعر وهبطت للمغرب واحد 8 jours. ملي هبطت كنت كنتوحم على الرفيسه، وداك النهار اللي غنوصل فيه لقيت ماما دايرة لي مسكينه رفيسه وهذا. قالت لي: علاش ما تدينيش عندك، ملي تبغي تولدي نكون معاك؟ المهم فرحت بزاف، فرحت لان كان الحلم ديالي، فرحت بزاف. جات عندي، مشيت، كنت في المغرب، قلت اجي نسول دابا في القنصليه ديال المغرب. ديك الساعة لا كنتو باقيين عاقلين، كانت القنصليه هذيك اللي كبيرة اللي كاينه دابا، وكان واحد البلاصة بعيدة شوية خارجه على كازا باش ما يبقاش هذاك الضغط على ديك القنصليه القديمه. فمشيت تما ولقيت واحد المغربي خدام معاهم. قال لي: اختي، عاودت له شنو عندي، جيت بغيت نسول هذا. قال لي: راجلك عنده الجنسيه، علاش غادي تدفعي ليها visa touriste؟ ديري ليها اوراق نيشان. قال لي راه اسهل وما تخلصي والو. صافي فرحت، قال ماما راه غنصوب لك الاوراق. ماما فرحات، جي عطاوني الوريقات اللي خصها تجمع هي ولا غنجمع انا. جيت قديت لها الامور دغيا دغيا، صافي مشاو عطاوها. تلقيت لها باش تجي، قدينا لها، كانت معايا اختي الاخرى، قديت لها الوريقات، المهم كلشي. فاختي كاينه في فرنسا، يعني قادينا الوريقات ذاك النهار. غد قالت لنا خصنا نهبط عندها، هبطتها انا وراجلي لفرنسا. رجعنا، انا يعني هضرت انا والزوج ديالي في ديك الوقيته على انها غتجي باش تبقى معايا في الولاده، ولكن هي كانت عزيزه عندها، يعني عندها ديك ال préférée هي اختي الصغيرة اللي في فرنسا. ف جات من بعد، صوبت لها الوراق، خدات تيرات الوراق ديالها، صافي من تما ما بقاتش كتجي لايطاليا. وجات plusieurs fois وانا حامله، حيت انا مشيت كانوا الشهور الاولين، مشات plusieurs fois. انا مرضت، كان جاني الحماله بزاف خايبه، كان كيطيح ليا tension. شحال من مرة هزوني من الزنقه، كنطيح في الزنقة كيديوني l'hôpital. كانت عندي واحد la grossesse صعيبة بزاف. كنقول لها ماما تجي، لا، كنمشي غير لفرنسا. وانا من ديك النوع اللي ما نبغيش نضيق ماما، ما نبغيش نقلقها، ما نبغيش. حتى فاش كتجي عندي كتبات عندي، كتاخذ وراق، كتقول لي: صافي قطعي لي، خصني نمشي. كنقطع لها، ما كنعاودش، ولكن داكشي كيضرك في قلبك، فهمتي؟ كيقصحك، كتقول علاش زعما تما كتجلس بزاف وهنا لا. مع ان يعني داكشي اللي كندير انا، ما كنحاول ما نعصبها، ما نرفزها، ما نقلقها، ما والو. فلقيت باللي عادي، هي كتبغي اختي الصغيرة اكثر، متفقه معاها. انا ماشي زعما ضد انها تبغي، ولكن غير خاص هذاك التوازن. زعما انا كنظن نكون اختي الاخرى اللي سايبات الاوراق، والله ما تحط عندي رجليها، غتقول لها لا. ولكن انا ما تحكمت، يعني واخا ما قلتش ليها راه صيبت لك الاوراق، تجلسي هنا ولا تبقي هنا ولا ما نصيبش لك المرة الجايه، بالعكس عاودت ليها، ولكن داكشي كان كيقصحني. انا متاكدة باللي ربي غيشوف بانني كنت كنعاني، ربي يشوفني باللي انا كنت كنعاني، mais ما سمعت مني حتى كلمة العيب، ما قلت ليهاش علاش درتي ليا هكا. ربي غير عوضني في حوايج اخرين، ياك، مع وليداتي، مع بزاف الحوايج. حيت كما تدين تدان، يعني ربي عالم بالنية ديالك، النيه. même ماما peut-être عندها بنتها، عندها اختي، كتبغيها اكثر منها وكتعاملها واحد المعاملة خاصه، mais انا ربي عالم بالنية ديالي، ديك المعاملة اللي كنت كندير مع ماما، وداكشي كنت كنبغي ماما وشنو كنت كندير معاها. فوليداتي انا متاكدة منهم غيديروا معايا نفس التصرف. par contre الجهة الاخرى كانت ما كتعاملش ماما، ما كتعاملش مثلا. بعض المرات كنكون مع ماما، كنشوف اختي الصغيرة تعاملها واحد المعاملة غير لائقة وتغوت عليها، وحنا ما نقدروش، كنبوسو غير اليدين والرجلين، وحنا كنتعاملوا معاملة في شكل، سبحان الله العظيم. المهم هادشي كله، الامهات ديالنا كلهم على ريوسنا، نبغيوهم، نحترموهم ونبغيو لهم من قلبنا. شوف. بغيو الام ديالكم من قلبكم، ما تقلقوهاش، ما تعصبوهاش، فيما يرضي الله، ياك. هي الامهات اللي كيديروا الفرق صعيب لهم هما، صعيب لهم بزاف هما، لان هما اللي غيتحاسبوا قدام الله ماشي حنا. غير حنا ما نعاملوهمش بالمثل، ما نبقاوش تما مضاربين معاهم، لا درتي لا. كنشوف انا فاش مثلا بعض المرات كيشدوا فيها الاخوان ديالي بالضحك، انت كتبغي فلانه اكثر منا، كتقلق كتبغي تبكي، وانا ما كنقدرش نشوفها كتبكي، كنقول attention دموعي يقدروا يحرقوني، ما نقدرش ندخل معاها، انا ما نقدرش ندخل معاها في نقاشات، واخا شي حاجة ضراني، واخا شي حاجة كضرني، كناخذ la distance، كنسد فمي، ياك، وكنخلي داكشي ديال الله سبحانه وتعالى. صباحكم مبروك.